أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم खाना खाने की दुआ बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरह खाना खाने के बाद की दुआ अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अत'अमना وسقانا وجعلنا من المسلمين दूध पीने की दुआ اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه علم की इजाफे की दुआ